مرحبا. اليوم راح نشوفوا la partie 2 de l'introduction aux probabilités. المرة اللي عدت شفنا بلي la théorie de probabilité étudie aléatoire ou les phénomènes aléatoires. تدرس التجارب العشوائية. هذه التجارب العشوائية يعطيوني نتائج عشوائية كي نعاودهم في نفس الظروف ولا نفس الشروط. كنا لا تيوري دو probabilité ما تعرفليش واش هي نتيجة exact de l'exécution de l'expérience aléatoire، مي تعرف لي واش هما الحدود لكل نتيجة محتملة، تعطيني واش هما لي شانس دو شاك ريزولتا بوسيبل دو سو رياليزي. قلنا بلي لا تيوري دو probabilité عرفوها باستعمال لا تيوري دي زونسامبل. باش عرفوا لا تيوري نظرية الاحتمالات استعملوا نظرية المجموعات، استعملوا المجموعات، استعملوا الخصائص نتاعها، واستعملوا العمليات نتاعها. قلنا تاني بلا تيوري دو probabilité تتكون من 3 عناصر أساسية. شفنا المرة اللي عدات 2 عناصر، واليوم نشوفوا العنصر الثالث. العنصر الأولاني اللي شفناه هو لونيفير ولا الكون. واش هو الكون؟ هو مجموعة نلقاو فيه جميع النتائج المحتملة للتجربة العشوائية. لونيفير يعرف لي كل النتائج المحتملة للتجربة عشوائية، ولهذا سموه الكون، يعني موجود فيه كلش. العنصر الثاني هما لي زيفينمون، الأحداث. واش هو الحدث؟ هو مجموعة جزئية من المجموعة الأساسية. المجموعة الأساسية هي الكون، سميوه الكون لونيفير، وسميوه ثاني مجموعة أساسية أو المجموعة ولا لونسومبل فوندامونتال. قلنا ليفينمون هو مجموعة جزئية من الكون بحيث العناصر تاع هذه المجموعة عندهم خاصية مشتركة، يشتركوا فيها الخاصية معينة. وشفنا المرة اللي عدت بعد الأمثلة. اليوم راح نشوف العنصر الثالث اللي هو لا ميزور دو probabilité. واش هي لا probabilité، واش هما الخصائص تاعها، ومن بعد نشوفوا كيفاش نحسبوها. On commence par quelques définitions. L'ensemble de parties de oméga، مجموعة أجزاء أوميغا، soit l'univers oméga d'une expérience aléatoire. بي لي اوميغا، هذا راهو البي كتبتو هكذا باش ما يتخلط لكمش من بعد ما الرمز تاع لا probabilité، باسكو لا probabilité تاني رمزو لها بي. alors بي لي اوميغا معناتها l'ensemble de parties de oméga désigne l'ensemble de toutes les parties possibles de oméga. تمثل لي مجموعة جميع أجزاء أوميغا. واش نقصدو بها أجزاء أوميغا؟ نقصدو بها لي سوزونسومبل، المجموعات الجزئية اللي نقدروا نكونوها أبارتيغ دي زيليمون دو أوميغا. تمثل لي المجموعات الجزئية اللي نقدروا نخدموهم من العناصر تاع أوميغا. هنا كاينة ملاحظة، نقولوا A c'est un sous-ensemble ولا A c'est un événement، هي مجموعة جزئية. نقولوا A تنتمي لونسومبل دو بارتي دو أوميغا، تنتمي لمجموعة أجزاء أوميغا. واش معناتها؟ معناتها A inclus dans أوميغا، معناتها A محتوات في أوميغا. ما نقولوش A تنتمي لأوميغا، علاه؟ بيسك أوميغا فيها العناصر، فيها لي زيليمون، فيها لي ريزولتا بوسيبل دون اكسبيريونس الياتوار. و A هي مجموعة جزئية، يعني مجموعة من العناصر. ألوغ واش هي العلاقة بين المجموعات؟ العلاقة بين المجموعات هي الاحتواء، لانكلوزيون. نقولو مجموعة محتوات في مجموعة، ما نقولوش مجموعة تنتمي لمجموعة. العناصر هما اللي ينتميو لمجموعة. دونك واش هي الفايدة ولا واش هو الدور تاع هذه بي لي اوميغا؟ بي لي اوميغا تعطيني جميع المجموعات الجزئية اللي نقدروا نكونوهم من عناصر اوميغا. Exemple, soit oméga contient 3 éléments, A, B, C. Alors, c'est quoi l'ensemble de parties de oméga؟ واش هما جميع المجموعات الجزئية اللي نقدروا نكونهم من العناصر تاع اوميغا.
toujours on commence par l'ensemble vide. علاش نبداو بالمجموعة الخالية puisque المجموعة الخالية inclut dans tous les ensembles راهي محتوات في جميع المجموعات. alors نبداو بالمجموعة الخالية. قلنا المجموعة الخالية اللي ما فيها ولا عنصر. من بعد ننتقلوا لمجموعة sous-ensemble qui contient un seul élément. من بعد نروحوا المجموعات الجزئية اللي فيها un seul élément. وإذا كانت شفاو سميناهم les événements élémentaires. alors نبداو A وحدها بعد B وحدها بعد C وحدها ومن بعد ننتقلوا sous-ensemble qui contient 2 éléments ومن بعد sous-ensemble qui contient 3 éléments 4 éléments etc. على حساب العناصر ولا على حساب عدد عناصر أوميغا. هنايا أوميغا فيها 3 عناصر معناتها نخلصوا في sous-ensemble qui contient 3 éléments A B C وهي نفسها أوميغا. هنايا كي نجيو نحسبو ولا كي نجيو نعرفو واش هما sous-ensemble qui contient 2 éléments لازمنا نديرو toutes les combinaisons possibles يعني جميع التركيبات اللي نقدروا نخدموهم بين العناصر تاع أوميغا بحيث هذه المجموعات يكونوا فيها 2 عناصر معناتها A B ومن بعد A C ومن بعد B C. هنايا كاينه ملاحظة المجموعات ما كاش الترتيب فيهم. معناتها واش معناتها ما كاش الترتيب في المجموعات؟ معناتها كي نقول لك انا المجموعة A B C هي نفسها كنقول لك المجموعة B C A ولا نقول لك المجموعة C A B ولا نقول لك المجموعة C B A. ما كانش الترتيب بين العناصر تاع أوميغا. ما كانش الترتيب في المجموعات. هذا واش نقصد به. معناتها كي نقول لك انا sous-ensemble A B تقوليش انت من بعد sous-ensemble B A. نو sous-ensemble A B هي نفسها sous-ensemble B A. عطيتكم مثال واحد آخر باش تفهموا مليح واش معناتها l'ensemble de parties de oméga. Soit oméga contient 6 éléments من الواحد حتى ل6 يمثلوا لي les résultats possibles d'un lancer 2D. alors نبداو toujours l'ensemble vide نخلصوا بأوميغا يعني نبدا بالمجموعة اللي ما فيها ولا عنصر نخلص بالمجموعة اللي فيها 6 عناصر. نبداو l'ensemble vide ومن بعد sous-ensemble qui contient un seul élément نحسبوا واش هما المجموعات الجزئية اللي فيهم عنصر برك ومن بعد واش هما المجموعات الجزئية اللي فيهم 2 عناصر. يصير نديرو جميع les combinaisons possibles جميع التركيبات الممكنة بين العناصر تاع أوميغا. ومن بعد les sous-ensembles qui contient 3 éléments ومن بعد les sous-ensembles qui contient 4 éléments ومن بعد les sous-ensembles qui contient 5 éléments ونخلصوا sous-ensemble qui contient 6 éléments اللي هي أوميغا. دونك واش هو الدور من تعريف l'ensemble de parties de أوميغا مجموعة أجزاء أوميغا؟ هو من هذه المجموعة نقدروا نعرفوا l'ensemble des événements. من هذه المجموعة نقدروا نعرفوا مجموعة الأحداث نتاعنا. هنايا لأسباب رياضية des fois l'univers oméga de l'expérience aléatoire est infini غير منتهي يعني مجموعة النتائج المحتملة لتجربة عشوائية يكون غير منتهي. ومن بعد نشوفوا أمثلة عن هادو التجارب وين يكون أوميغا infini non dénombrable معناتها ما نقدروش نحسبوه. دونك سي بور سا ما نقدروش نهزو حنايا l'ensemble de toutes les parties de oméga ما نقدروش نعتبروها هي l'ensemble des événements. ناخذ جزء منها une partie نهزو une partie منها نسميوها F نرمزولها F اللي هي راح تكون l'ensemble des événements بحيث لازم هذه l'ensemble ولا la partie F تحقق لي الشروط التالية ولا تحقق لي الخصائص التالية. أول شرط لازم أوميغا تنتمي لأف. si sous-ensemble A ولا si l'événement A appartient à F alors le complémentaire de A appartient à F. إذا كان عندي l'événement A ولا المجموعة الجزئية A تنتمي لأف لازم الكومبليمونتير نتاعو ينتمي لأف. هنايا pour toute الشرط الثالث pour toute suite يعني عندي المتتالية تاع لي زيفينمون رمزنا لها AI
إي هذا يكون أكبر أو يساوي صفر، معناتها عندي مجموعة من الأحداث A1 A2 A3 A4 etc. إذا كان هادو الأحداث ينتميو لF لازم l'union de ces événements appartient à F. هذه مجرد تعاريف باش نقدروا نعرفوا سي كوا اون probabilité. هنايا واش عرفنا واش هما لي زونسومبل دي زيفينمون. هنايا جوست باش تكون عندكم فكره، هذا ما كان جوست باش تكون عندكم فكره. Alors, c'est quoi une probabilité? Une probabilité P. On la note P, on la P sur oméga. Probabilité sur quoi? Sur l'univers, sur l'ensemble de tous les résultats possibles. Alors, une probabilité P sur oméga est une fonction, la application. Il y a delta. D'où F, c'est quoi F? L'ensemble des événements. D'où F dans l'intervalle 0,1. نحسب لكم P de point F vers 0,1. واش معناتها؟ معناتها تهز كل عنصر من F. واش هما العناصر تاع الF؟ هما لي زيفينمون، هما سو زونسومبل، يعني من المجموعة الخالية حتى أوميغا. دونك تهز لك أي عنصر من الأف تعطيلو حل عدد يكون محصور ولا في المجال 0 1، يكون محصور بين 0 والواحد. دوكا كي نهضرها هايدا ولا كي تقراوها نتوما تجيكم نورمال، مي كاين بزاف كي نعطيه ليكزارسيس كلو حسب لي الاحتمال، يخرجلو الاحتمال 24، يخرجلو 548، يخرجلو ناقص 0.3. يقول لك هاو الاحتمال، هذا ماشي الاحتمال، الاحتمال دايما محصور بين الصفر والواحد. اذا خرج لك حل عدد ما ينتميش للمجال هذا، اعرف بلي راك غلط. Une probabilité doit vérifier les trois actions suivantes. لازم تحقق المسلمات التالية. Un axiome est une proposition dont on admet qu'elle est vraie sans démonstration. مسلمة هي proposition تقبلوا بلي راهي صحيحة بدون ما نبرهنوها. قلنا une probabilité لازم تحقق هادو لي trois actions. وشنو هما؟ Le premier action, pour tout événement A de F, la probabilité de A est comprise entre 0 et 1. قلناها أي احتمال يكون محصور بين 0 والواحد. Deuxième action, la probabilité de oméga est égale 1. Voilà, parce que oméga هو l'univers هو الكون contient tous les résultats possibles، فيه جميع النتائج المحتملة تحت تجربة عشوائية. Quel que soit le résultat de l'exécution de l'expérience aléatoire, ce résultat appartient à oméga. Alors, oméga est toujours réalisé. Oméga دايما محقق، هو l'événement certain أكيد. هنايا la probabilité de oméga تساوي 1. Le troisième action, soit une suite d'événements AI. Il appartient à N. أنا هنايا العادات الطبيعية، عندي حلا suite تاع لي زيفينمون باغ اكزومبل A1 A2 A3 jusqu'à AN. هادو مجموعة تاع لي زيفينمون يكونوا 2A2 ديجوان، معناتها تهز أي زوج تلقاهم ديجوان. واش معناتها ديجوان؟ إذا مازلتوش شافي عليها قلنا دو زيفينمون يكونوا ديجوان إذا كان التقاطع ديالهم يساوي مجموعة خالية. هذه المجموعة تاع الأحداث نهزو أي زوج نحسبو التقاطع ديالهم يلقاوه مجموعة خالية. في هذه الحالة واش تساوي لا probabilité de l'union de ces événements؟ واش يساوي كيفاش نحسبو الاحتمال تاع الاتحاد تاع هادو لي زيفينمون؟ في هذه الحالة la probabilité de l'union de ces événements est égale la somme des probabilités de ces événements. يكونوا هاد المجموعة تاع لي زيفينمون 2A2 ديجوان، الاحتمال تاع الاتحاد يساوي المجموع تاع الاحتمالات نتاعها. وهكذا نكونوا عرفنا tous les éléments principaux de la théorie de probabilité. Alors c'est quoi un espace probabilisé? On appelle un espace probabilisé le triple oméga, l'univers, F, l'ensemble des événements, et P, la probabilité.
Maintenant, on va voir quelques propriétés générales d'une probabilité. Toute probabilité P sur l'univers oméga, l'ensemble des événements F, vérifie les propositions suivantes. La première proposition. La probabilité de l'ensemble vide est égale à 0. احتمال تاع المجموعة الخالية يساوي الصفر. وإذا كان شفيتو l'ensemble vide سميناها l'événement impossible. سميناها الحدث المستحيل، يعني الحدث اللي عمره ما يتحقق. وهذا شرحناها علاش عمره ما يتحقق، بيسك ما فيه ولا عنصر، ما فيه ولا نتيجة محتملة. Alors la probabilité de l'ensemble vide est égale à 0. La deuxième proposition, quel que soit l'événement A appartient à l'ensemble des événements F, la probabilité de A bar est égale à 1 moins PLA. La probabilité de l'ensemble, plutôt la probabilité de l'événement complémentaire de A est égale à 1 moins la probabilité de A. L'éhtimal تاع l'événement complémentaire اللي سميناه الحدث المتمم ونرمزوا له A bar. إذا الاحتمال تاع الحدث المتمم تاع الأ واش يساويه؟ يساوي الواحد ناقص الاحتمال تاع الأ، وهذه شفاو عليها مليح بيسك نستعملوها بزاف. La troisième proposition est la formule qui permet de calculer la probabilité de l'union de deux événements d'une manière générale. هنا واش نقصدو بصفة عامة، يعني quel que soit هادو لي deux événements، اسكو كاين تقاطع بيناتهم ولا ما كانش تقاطع بيناتهم. Donc, quel que soit l'événement A appartient à l'ensemble des événements F, quel que soit l'événement B appartient à l'ensemble des événements F, la probabilité de A union B est égale à la probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de l'intersection A et B. Là, juste الشرح بسيط وعلاش نقصوا la probabilité de l'intersection، puisque إذا كان هادو لي دوز ايفينمون A et B كاين تقاطع بيناتهم، معناتها كاين عناصر مشتركة بيناتهم، كي نحسبوا لا probabilité de A رانا قدينا بعين الاعتبار هادو العناصر، كي نزيدو نعاودو نحسبوا لا probabilité de B كيف رانا خدينا بعين الاعتبار هادو العناصر المشتركة. في الأخير هادو العناصر تحسبوا دو فوا، تحسبوا زوج مرات. الوغ كي نجيو نحسبوا لا probabilité de l'union واش ترجع لا probabilité de A plus la probabilité de B، وبيسك العناصر المشتركة تحسبت دو فوا نقصوا منهم la probabilité تاع هادو العناصر المشتركة اللي هي تمثل لي la probabilité de l'intersection A et B. La quatrième proposition est de le cas A et B sont disjoints. واش معناتها A et B disjoints ولا incompatibles؟ معناتها A inter B est égal l'ensemble vide. Alors في الحالة كي تكون A inter B يساوي المجموعة الخالية، la probabilité de A union B est égale à la probabilité de A plus la probabilité de B. وهذه ما نقدروا نستنتجوها من la formule 3. Alors بصفة عامة واش عندي؟ la probabilité de A union B يساوي la probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de A inter B. Et A inter B est égal à l'ensemble vide. واش ترجع la probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de l'ensemble vide. نرجع la proposition 1 الأولانية، واش عندي؟ la probabilité de l'ensemble vide يساوي صفر. كيفاش ترجع لي la formule؟ ترجع لك P le A plus P les B moins صفر. واش يقعد لك في الاخر P les A زائد P les B. يعني اذا كان عطاك في ليكزارسيس وقال لك A et B راهم ديجوان، وقال لك عطيني la probabilité de l'union entre A et B، alors هنا directement تجمع la probabilité de A plus la probabilité de B. Bon, la cinquième ou la dernière proposition, elle est juste حل خاصية، ما راحش نستعملوها في الكالكول. Quel que soit l'événement A appartient à F, quel que soit l'événement B appartient à F, si A inclut dans B، إذا كان A محتوات في ال B، يستلزم implique la probabilité de A راح تكون أقل أو يساوي la probabilité de B. هنايا جوست حل مقارنة بين la notation en ensemble et la notation en probabilité. alors كيفاش نعبروا عليها في المجموعات واش تقابلها
في لي probabilité. دونك إذا قلنا بتي أوميغا ينتمي أوميغا معناتها عنصر ينتمي لحل المجموعة. واش تقابلها هذه في لي probabilité؟ سي بتي أوميغا أبارتيان أوميغا معناتها هذا لو بتي أوميغا est un résultat possible معناتها هذا راهو نتيجة محتملة للتجربة العشوائية. La deuxième A inclus dans oméga حل المجموعة محتوات في حل المجموعة. في les probabilités واش معناتها؟ si A inclus dans oméga معناتها A est un événement معناتها A الحدث. Donc la troisième A inclus dans B كيف حل المجموعة محتوات في حل المجموعة. واش تقابل هنا في les probabilités؟ هنايا A et B sont des événements. si A inclus dans B معناتها A implique B. إذا si A se réalise alors B se réalise. إذا كانت تحققت ال A هذا يستلزم بلي ال B تحقق. وعلاش؟ باسكو A راهي محتوات في ال B. واش معناتها محتوات؟ معناتها جميع العناصر تاع ال A راهم موجودين في ال B ولا راهم ينتميو لل B. إذا تحقق العنصر من ال A والآ راهي محتوات في البي معناتها هذا العنصر كذلك ينتمي للبي. فإذا تحققت الآ يعني العنصر راهو تحقق من الآ هذا يستلزم باللي البي تاني تتحقق. A union B معروف الاتحاد في المجموعات. واش معناتها في البروبابيليتي؟ معناها A سورياليس و B سورياليس يا تتحقق الآ أو تتحقق البي. إذا كان عندهم عناصر مشتركة ما يتحققوا في زوج من المعنى ديالها على الأقل وحدة فيهم تحقق au moins un de ces événements surréalistes. على الأقل وحدة فيهم تحقق يا تتحقق ليد الأ أو تتحقق للبي. وإذا عندهم عناصر مشتركة يقدروا يتحققوا مع بعض. A انتر بي نحسبوا واش في المجموعات نحسبوا واش هما العناصر المشتركة بين الأ والبي. واش معناتها في البروبابيليتي؟ معناتها A et B surréalistes. الأ والبي يتحققوا مع بعض يتحققوا في نفس الوقت simultanément. Alors la différence de A et B هما les éléments qui appartiennent ou il y a l'ensemble des éléments qui appartiennent à A et n'appartiennent pas à B. هذه في les ensembles. في les probabilités واش معناتها؟ معناتها A surréaliste mais pas B معناتها الأ تتحقق بصح البي ما تتحققش. A بار هو l'événement complémentaire de A في les ensembles واش كنا هما العناصر دو أوميغا qui appartiennent هما العناصر دو أوميغا qui n'appartiennent pas à A هما العناصر تاع أوميغا اللي ما ينتميوش لأ. هذه هي A بار في les ensembles. واش معناتها في probabilité؟ معناتها كي نقول A بار نقصد بها l'événement A ne se réalise pas الحدث A ما يتحققش. هذه لابار لوبيراتور هذا بالك شفتوه في لا لوجيك ما باش اسكو شفتوه ولا نقدر يعني نعبروا عليه ثاني لا نيغاسيون. دوك نقدروا نقولوا لا نيغاسيون دو ليفينمون A كي نقول A بار معناتها A ما تتحققش. هادو في probability. A انتر بي تيغال لونسومبل فيد معناتها في لي زونسومبل ما كانش ولا مشترك لا يوجد أي عنصر مشترك بين A والبي ونسميهم قلنا دي جوا ولا انكومباتيبل. واش معناتها في probabilité؟ معناها A et B ne se réalisent plus simultanément. هادو لي دو ايفينمون باسك راهم دي جوا باسك راهم انكومباتيبل عمرهم ما يتحققوا في نفس الوقت ولا عمرهم ما يتحققوا مع بعض. وقلنا افضل مثال على لي ايفينمون انكومباتيبل ولا دي جوا هي ليفينمون باغ اكزومبل A et son complémentaire والآبر A والآبر راهم دي جوا جامي يتحققوا مع بعض. والكونترير اذا تحققت الأ على بالي بلا الآبر ما تتحققش بالعكس اذا تحققت الآبر على بالي بلي الأ ما تتحققش. هذا واش معناتها A انتر بي تيغال لونسومبل فيد في لي probabilité معناتها الأ والبي جامي يتحققوا مع بعض ولا جامي يتحققوا في نفس الوقت. برك ملاحظه نسيت ما قلت لكمش هادو لي زوبيراتور لونيون لانترسيكسيون لا ديفيرونس لا بار هادو كامل نقدروا نشوفوهم في البروميي اكزرسيس في لا سيري 1 في لا سيري الاولى. هو يشرح لك دي زيفينمون يعبر لك على دي زيفينمون ويطلب منك انك تعاود تكتبهم بدلاله اون فونكسيون
هادو لي زوبيراتور. A est égal à l'ensemble vide معناتها هذه مجموعة ما فيها ولا عنصر. في لي probability شفناها ديجا هي ليفينمون امبوسيبل اللي عمرها ما تتحقق. A يساوي أوميغا هي ليفينمون سارتان. هادو quelques propriétés des ensembles. نفرضو A et B et C trois sous-ensembles ou trois événements de oméga. Alors واش عندنا A inter A هي bien sûr A نفسها. A union A كيف هي نفسها A. l'intersection l'union عندهم خاصية تبديلية commutativité. alors A inter B هي نفسها B inter A. كيف A union B هي نفسها B union A. يعني تقول لي A union B ولا تقول لي B union A عندهم نفس المعنى. دلوقا نشوفو الخاصية التجميعية l'associativité. هنايا واش معناتها؟ يكونوا عندي 3 sous-ensembles ولا 3 ensembles. حنا نخدمو في لي probabilité ما نهتمو بلي زيفينمون. دونك 3 sous-ensembles. هنا لو كان نحسبو A انتر B ومن بعد نحسبو انتر C هي نفسها لو كان نحسبو B انتر C ومن بعد نحسبو انتر A. لا ميم شوز بور لونيون. لو كان تحسب A union B ومن بعد تحسب union C هي نفسها لو كان تحسب B union C ومن بعد تحسب union A. توجور تعطيك نفس النتيجة. هنايا كيفاش تبدل الأقواس كي يكونوا عندك 3 sous-ensembles. لو كان نشوفو la distribution de l'union sur l'intersection ولا la distribution de l'intersection sur l'union. واش معناتها؟ إذا كان عندك 3 sous-ensembles l'intersection هو اللي داخل الأقواس والunion تكون خارج. هذه لا ساتيام A union ومن بعد entre parenthèses B inter C هي تكافئ لو كان توزع l'union sur l'intersection. معناتها ترجع عندك A union B entre parenthèses inter A union C. La même chose pour la huitième اللي هي la distribution de l'intersection sur l'union. معناتها في هذه الحالة واش عندي l'union داخل entre parenthèses و l'intersection برا. دونك عندي A inter B union C. B union C entre parenthèses هي نفسها A inter B entre parenthèses union A inter C. واش معناتها لو كان تحسب B union C ومن بعد تحسب الانترسيكسيون مع A هي نفسها لو كان تحسب A inter B ومن بعد تحسب A inter C ومن بعد تحسب l'union. هذا واش فيما يخص la distribution de l'union sur l'intersection ou la distribution de l'intersection sur l'union. دونك هنايا A double bar سي كوا هي A. معناتها لو كومبليمونتير تاع A bar واش هي A. Le complémentaire de oméga هي l'ensemble vide. Oméga فيها tous les éléments possibles, tous les résultats possibles. Le complémentaire تاع هي l'ensemble vide. والعكس le complémentaire تاع l'ensemble vide هو oméga اللي هو l'univers الكون. هنايا A union oméga. A راهي inclus dans oméga راهي محتوات في oméga. Alors A union oméga c'est quoi؟ هي اوميغا. A انتر اوميغا A تاني راهي محتوات في اوميغا. الوغ A انتر اوميغا سي كوا هي A. عناصر مشتركة بين الA والاوميغا وشنو هما العناصر تاع الA. A union l'ensemble vide سي كوا هي A انتر l'ensemble vide ensemble vide. ensemble vide لا يوجد فيها اي عنصر. الوغ واش هي الانترسيكسيون مع الA هي l'ensemble vide. A union A bar هي اوميغا وسي بور سا كيسميوها المتمم تاع الA. A بار سميوه المتمم تاع الA الكومبليمونتير دو A. علاش؟ بيسكي يتمم الA الاوميغا يعني يكمل الA الاوميغا. الوغ A union A بار هي اوميغا. A انتر A بار وشنو هو لونسومبل فيد لي زيفينمون ديجوان. الانترسيكسيون هي لونسومبل فيد. هادو لي دو راك دو مورغان. عندك complémentaire تاع A union B ولا A union B bar سي كوا هي A bar inter B bar. والعكس لو كان يكون عندك complémentaire
دو A انتر B ولا A انتر B بار شنو هي A بار union B بار. Alors, exercice, on lance une pièce de monnaie 3 fois. نرمي قطعة نقدية 3 مرات، معناتها نرميها بالتتالي، نرميها المرة الأولى، من بعد نرميها المرة الثانية، من بعد نرميها المرة الثالثة، كنا النتائج ديالنا يكونوا متتالية. دونك هنايا واش هما النتائج المحتملة تاع هذه الاكسبيريونس الياتوار، سوا تخرج لي بيل بي معناتها بيل، ولا تخرج لي باغ اكزومبل بيل فاس ولا فاس بيل فاس ولا فاس بيل. ليسونسيال نورمالمون تلقاو 8 إليمون، نورمالمون تلقاو 8 عناصر. يسيو تكملهم. هنايا عرفت لكم دو زيفينمون هايلك الياتوار. عندي فيها 4 إليمون، بي فيها ثاني 4 إليمون. الوغ ديكريغ لي زيفينمون سويفون، واش معناتها عطيني العناصر تاع لي زيفينمون سويفون. الاولانيه عطيني شو هما العناصر تاع A انتر بي، عطيني العناصر تاع A يونيون بي، عطيني العناصر تاع A بار، وعطيني العناصر تاع A يونيون بي 2 بار، وعطيني العناصر تاع A انتر بي بار، وعطيني العناصر تاع A بار انتر بي، واخيرا A بار انتر بي بار. هكذا نكونوا خلصنا مع الدرس تاع اليوم. الحصه الجايه ان شاء الله راح نشوفوا لاناليز كومبيناتوار. لاناليز كومبيناتوار في حالة كي تكون اوميغا كبيره، يكون لونيفير كبير بزاف، يعني عدد العناصر نتاعو بالمئات ولا بالالاف ولا بال10,000 ولا اكثر. الوغ هنايا ما رايحينش نكتبوهم اليمون باغ اليمون، مي رايحين نحسبوهم. كيفاش رايحين نحسبوهم؟ نستعملوا لاناليز كومبيناتوار.